هذا البحيرة الجميلة يقع تقريبا شمال شرق مدينة وينيبيغ في مقاطعة مانيتوبا في كندا. يبتعد عن مدينة وينيبيغ تقريبا 18 كيلو متر. اخوان، انتوا تعرفون صيفنا كلش قصير، يعني صيف في كندا هو كل شهرين او شهرين ونص، واحنا مسجلين فيديوهات كلش هواية في هذا البحيرات، يعني كنا نروح يوميا الى بحيرة الى بارك نسجل فيديو حتى نشوفكم اياه. فتعذرونا، راح نقدم لكم كل اسبوع فد 2 3 حتى نلحق على فصل الصيف القصير في وينيبيغ. اخوان، اذا يعجبك هيجي يعني فيديوهات عن السياحة او فلوج عن مدينة وينيبيغ، بحيرات وينيبيغ، وعلى حدائق وينيبيغ وباركات وينيبيغ ومخيمات وينيبيغ، اتمنى يعني تشوف الفيديو للاخير، تعطينا لايك، تشارك بالقناة، تفعيل زر الجرس حتى تعطينا دعم نسويكم اكثر واكثر. واذا انتم جاهزين يلا خلينا نروح نشوف الفيديو. يلا.
إخوان، بنهاية هذا الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية والسلامة، آمين يا رب العالمين. مع تحيات أخوكم أمير مسير من قناة أمير العراقي من كندا. سلام عليكم.